السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده انت في الريمونتادا. موضوعنا النهارده عن الشخص العندي بس اللي بياخد كل حاجه قبل لما يعاند. يعني تعال نعاند مع بعض بس انا واخد الحاجه دي كده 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 دماغي كده. طب هل بقى في حركات معينه ممكن يعملها قدامك مهما كان مسافتكم قريبين او من بعض، بعاد، بتتكلموا مع بعض، انت في حته وهو في حته، انت في بلد وهو في بلد تانية خالص، ايا كان الحاجات اللي بيعملها سواء كانت على السوشيال ميديا معاك ولا قدام بعض، بس يفضل ان انتوا تبقوا قدام بعض، ودي حاجه مهمه جدا. البادي لانجوج بتاعته عامله ازاي لما يجي يعجب بيكي او يحبك؟ طب انا هل في الحلقه دي هتتاكدي بنسبه 90%، ودي نسبه كبيره جدا، مش هقول لك 100% او نقطه معانا. دايما هتلاقيه معاكي انت بالذات بيحب يضحك ويفرفش الدنيا كده هو، وقدامك انت بالذات او قدامك انت بالذات عايز يطلع كل الفرفشه وكل الحب، وتلاقيه بيضحك ويسلم عليكي ممكن، وكمان لو انتوا قريبين بعض يروح ضربك على كتفك او ضربك. دايما حركاته من ناحيتك بيحس بارتياح. اي نعم في حركات بتبقى غشيمه شويه، حركات لا ما ينفعش دلوقتي، مش وقتها، احنا مش قريبين من بعض، فدايما بياخد راحته معاك في الكلام، يحب يضحك ويهزر ومش عارفه ايه ودي حاجه مهمه جدا. طب النقطه الثانيه يا ريمونتادا، النقطه الثانيه لما يجي يبص لك سواء كنت بعيد عنه او قريبه منه او ليكوا كلام مع بعض، دايما هيبحلق، واول لما تكتشفيه هيروح عامل كده، هيهرب على طول. ولكن بصته ليكي ببحلقه، بصته ليكي بابتسامه بسيطه، بصته ليكي بيبقى عايز يقولك انا بحبك بس طبعا، او انا معجب بيكي بس ايه، مش عايز يتكشف. ليه؟ لان عنده كبرياء رهيب، من اكتر الابراج اللي عندها كبرياء رهيب، او من اكتر الاشخاص اللي عندها كبرياء رهيب. لما تكونوا قريبين من بعض كده هيحاول يحلق عليكي بجسده، يعني هيحاول ان هو يديكي وضع الحمايه بشكل بسرعه. يعني ايه ده؟ مثلا يلاقي حد معدي من جنبك او في حاجه، تعالي كده شويه، تلاقيه دايما الحركات الذوق اللي احنا عارفينها دي بتطلع من شخص زي كده، لان هو ذكي وبيعرف يجيب اي بنت قدامه سكه زي ما بنقول مصر. يعني هيكلمك وهيهزر معاكي والحاجات دي، هيحاول يلمسك زي ما قلت لك بهزار، وفي نفس الوقت هيخاف عليكي جدا من كل الاشخاص اللي حواليكي. لا ابعدي عن ده، خلي بالك من ده. لا انا رايي هيقنعك برايي والله انت ما ينفعش تتكلمي معاها وطنشيها وابعدي عنها وخلي بالك وصدقيني انت الكسبانه وانت مش عارفه ايه وانت ايه. دايما هيديكي الكلام ده بدافع ان هو معجب بيكي جدا وبيخاف عليكي. وطبعا مش هقولك انا معجب بيكي وبخاف لا، انت هتحسي بكلامه او طريقته بحاجات يعني اول مره تحسيها. هيستخدم نفس كلماتك ونفس حركاتك ونفس افعالك، ودي النقطه الخامسه معانا. انت بتعملي كده هو والله فهو بيعمل كده لا اراديا، مش قصده، ولكن هو انا مرتاح لدي، انا مرتاح للشخص اللي قدامي ده، الولد والبنت بصوره عامه احنا بنتكلم. فهو لا اراديا البرج دوت تلاقيه دايما بيقلد، عايز يقول لك يعني انا والله زيك، انا نفس، احنا نفس الطباع، احنا نفس الشخصيات، بس يعني هو ذكي شويه. اول لما تحسي ان انت بدأتي تقفشيه، طبعا على حسب الشخص اللي قدامه بقى، ذكي مش ذكي، يعني بيتكلم وبيواجه ولا لا، هو هيبتدي يروح لامم نفسه كده وراجع لورا، ودي حاجه مهمه جدا. نقطه طب السته، ودي مهمه جدا، من الابراج الناريه قلنا، والابراج بقى ايه اللي ارض تهدي معاكي قد دي، هيبتدي يحكي لك انت بالذات عن مغامراته وبطولاته وانجازاته ونجاحاته. ده مره كان في حريقه في الدور الاول، نطيت ورحت رايح ورحت جاي، وخلي بالك ده انا حصل معايا موقف بس لوما ربنا، فانا عملت وانا سويت، وانا هستخدم حته الانا لان كبريائه عالي، عايز يبين بالعربي كده عضلاته انا جامد حبيني. ودي مع بعض البنات او بعض الشخصيات غلط يا كوس، ولكن دي طبيعتي، انا عايز اعمل كده، انا عايز ابين كده، انا عايز اعرف الشخص اللي قدامي انا جامد حبيني، وده غلط. ما ينفعش انا اقول انا تعبان انا سام، لا غلط. انا قطر ممكن ادوس، لا، ما ينفعش ابين قدراتي وانجازاتي ونجاحي بالطريقه
ده في بعض الاحيان غلط، ولكن من الحاجات اللي هي بتدل ان انا جامد، حبيني بالبلدي كده. ده لما يكون بقى ميت، يعني ده لما يكون ميت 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 في وجودك، في حضورك، بعيد عنه، بس لما تقربي منه اكتر هتفهمي ان هو شخص طفولي. ممكن في وجودك يبقى طفل بطريقه لا تتخيليها، بعيد عنه هتحس ان حركاته طفوليه قوي، قريبه منه شويه لا طفولي قوي معايا، حنين قوي، بريء قوي، مش فاهماه. البرج ده متلخبط في البادي لانجوج بتاعته، غريب، ولكن دي بعض الحاجات اللي بتدل على كده. مع الناس التانية قدامك، في وجودك مش في وجودك، تلاقيه شخص عادي جدا، رزين جدا، عنده حكمة، عنده ذكاء، وبيفهم في كل حاجة، وبيفهم في كل حاجة. عدتها لك مرتين، هتلاقيه كده. على حسب بقى ما انت بتتعاملي مع انو شخصيه في برج القوس، عشان ليه شخصيات كتيره وهم 3 عشريات، فمهم جدا انك تفهميه، لان برج جميل، برج ممتع، وبرج كمان يعني في بعض الاحيان بيكون واضح، في بعض الاحيان بيكون لا، فهو ملخبط في البادي لانجوج لما يجي يحب ويعجب، لان كبرياءه في العالي. اوعي ترددي في لحظه انك تكتب لي تحت في الكومنتات عن اي طلب انت عايزني انفذه لك. انا هنا عشان خاطر اساعد حضرتك واوصلك اللي انت عايزه. فسلام عليكم، استنوني في حلقات جديده.